انطلقت من مدينة تورونتو الكندية أعمال قمة العشرين، وذلك في ظل احتجاجات شعبية أشعل فيها المحتجون النار في سيارات الشرطة وحطموا النوافذ بمضارب البيسبول والمطارق. وانطلقت أعمال العنف بعد أن منعت الشرطة محاولة المتظاهرين التوجه نحو السياج الأمني المحيط بموقع قمة مجموعة العشرين. وكان قادة مجموعة الدول الثمان قد اختتموا قمتهم بالتأكيد على أن التعافي الاقتصادي العالمي لا يزال هشا. وأقر الثمانية الكبار بأن الخطط التي وضعت في الألفية الجديدة للتغلب على التحديات التي تواجه التنمية تواجه مصاعب عديدة. فادي منصور تابع أشغال القمتين في تورونتو. اختتمت قمة مجموعة الثمان وانطلقت قمة العشرين في تورونتو بإعلان نادي الأغنياء أن التعافي الاقتصادي ما زال هشا، فيما بقي التوافق على معادلة موحدة لدفع جهود الانتعاش بعيد المنال. الزعماء قرروا تقبل خلافاتهم بين موقف أمريكي محذر من انتكاسة جديدة إذا ما كبحت سياسات الإنفاق سريعا، وموقف أوروبي تقوده ألمانيا وبريطانيا يحذر من تنامي العجز ويتبنى خطط تقشف صارمة. We all realize that the world economy, the world economic recovery is fragile. كلنا يعي أن التعافي الاقتصادي العالمي هش، ونعي أن هناك العديد من المخاطر في الطريق إلى هذا التعافي. سياسيا اعتبر البيان الختامي للقمة أن الترتيبات المتعلقة بقطاع غزة غير قابلة للاستمرار وينبغي تغييرها بدون دعوة إسرائيل صراحة لرفع حصارها عن القطاع. ودعا جميع الدول إلى الالتزام بعقوبات مجلس الأمن الجديدة على إيران بشأن ملفها النووي. كما أدان البيان الهجوم الذي أدى إلى إغراق سفينة حربية تابعة لكوريا الجنوبية في مارس الماضي، مشيرا إلى ضلوع كوريا الشمالية فيه ومعربا عن دعمه لاتخاذ إجراءات بحق المسؤولين. إلى ذلك حث البيان الحكومة الأفغانية على تحمل المزيد من المسؤوليات الأمنية خلال 5 سنوات. الزعماء حملوا ملفاتهم من منتجع موسكوكا إلى هنا مدينة تورونتو، حيث بدأت قمة مجموعة العشرين أعمالها بمشاركة أبرز الاقتصادات الصاعدة على رأسها الصين والهند والبرازيل. ومن المتوقع أن تطرح مشكلة الفقر على طاولة البحث، علما بأن قمة الثمان انشغلت عنها باقتصاداتها الوطنية برغم إقرارها بأن الأزمة المالية العالمية تهدد أهداف الألفية بالقضاء على الفقر، لكن دون أن تتعهد بمساعدات مالية. دول مجموعة الثمان باستثناء ألمانيا وكندا تواجه مصاعب اقتصادية، ولكن حتى عندما كان النمو مرتفعا خلال العقد الماضي فإنها لم تفي بوعودها تجاه الفقراء. لذا فمن غير المنصف أن تتعلل هذه الدول بالأزمات الاقتصادية. وفي ظل خيبة الأمل هذه خرج المتظاهرون إلى شوارع تورونتو المحددة لهم سلفا من قبل رجال الأمن للاعتراض على التوجهات الاقتصادية والاجتماعية للقوى الكبرى. فادي منصور، الجزيرة، من مدينة تورونتو، كندا.